السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ديال غنشوف معكم لا كاتريام بارتي في هاد لو كور تاع الكالكول انتغرال اللي هي لابليكاسيون دو كالكول انتغرال. لا بروميير بارتي ولا لا بروميير سوب بارتي اللي غنشوفوها هي بتيت ا، هي الكالكول دي زير. دونك في هاد لا فيديو غنشوفوا هاد لا بروبوزيسيون هادي، غنشوف معكم هاد جوج تاع لي كا بارتيكولي، و ابخي غندير معكم هاد ليكزومبل و لابليكاسيون. وفي لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم هاد لا بروبوزيسيون هادي وغنديروا ليها لابليكاسيون. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نشوف معكم لا سو بارتي بتيت بي اللي هي الكالكول دي فوليوم. نرجع دابا لا بروبوزيسيون تاعنا. دونك لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ سوا اف الى عندنا واحد الافيم فونكسيون كونتيني سور واحد ان سيغمون ا بي تيل كو ا انفيريور ستريكتومون من ا بي، ضروري من لا كونديسيون هذا. ici du f sa courbe représentative dans un repère orthogonal. ردوا البال ماشي بالضروره نورمي. قالوا لنا هنايا دونك هنايا عندي هنا واحد لا كورب تاع ان تيل فونكسيون، عندي لاكس دي زابسيس، عندي لا دروات اكس ايكال ا، وعندي اكس ايكال بي، وعندي هنا واحد لونيتي داير. الا بغيتي تلقى لونيتي هذه اش غدير؟ هي لا نورم تاع اي فوا لا نورم تاع جي. لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ بان لير دها تاع الدومين هذا دو دومين ديليميتي بار la courbe C de F, l'axe des abscisses et les droites d'équation x égale à A et x égale à B. هاد لي غادا لونطيناه غرونتا شنو كيساوي؟ هو لانتيغرال دو A من داك البور من A، حيت A هي الصغيرة، من A à B تاع شنو؟ تاع لا فالور ابسولو تاع اف دو اكس دي دو اكس. ردوا البال هنا راه ما درتش لونيتي تاع لونيتي ديال ما درتهاش هنايا. ردوا معايا البال شنو؟ ما تنساوش ديك لا فالور ابسولو. علاش هنا ما درناش لا فالور ابسولو؟ لان كتلاحظوا بان السي دو اف راه اون دوسو ولا او دوسو تاع لاكس دي زابسيس. معنى اخر لا فونكسيون اف هاد الحاله راها ستريكتومون بوزيتيف، دونك لا فالور ابسولو تاع اف غادي تكون هي اف نيت. داكشي علاش ما درتش لا فالور ابسولو هنا. مزيان شوفوا معايا جوج تاع لي كا بارتيكولي هنا. الا كانت اف بوزيتيف دونك لا فالور ابسولو تاع اف غتعطينا هي اف، و الا كانت اف نيجاتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف غتعطينا لا فالور ابسولو تاع اف دو اكس هي موان اف دو اكس. وغنمشي معكم دابا لابليكاسيون. دونك في لابليكاسيون عطاونا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار با. دونك اون اف دو اكس هي شنو؟ هي اكس او كاري موان 2 اكس. غندير تما لير دو دومين بلان délimité par C de f, la courbe de la fonction f, l'axe des abscisses et x, les droites x égale à 1 et x égale à 3. Et هاد لي غادي نوطيه غرونتا هو شحال كيساوي؟ نرجع دابا لا بروبوزيسيون. هو لانتيغرال من ا ل بي، ديما خذ ا هي ديك الصغيره. عندي هنا 1 وعندي 3 دونك غناخذ ا هي 1 تال 3. عافاكم ما تنساوش لا فالور ابسولو تاع اف دو اكس دي دو اكس. مزيان خصني هنا لونيتي داير هنايا فوا لا نورم تاع الفيكتور اي فوا لا نورم تاع الفيكتور جي. اشنو كتمثل هاد اي و جي؟ هما لي فيكتور تاع لا باز. شنو بقينا دابا؟ بقينا دابا الكالكول. بمعنى اخر عطاتينا هي لانتيغرال من 1 دو 1 ا 3 تاع لا فالور ابسولو شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس او كاري موان 2 اكس دي دو اكس. مزيان فوا لا نورم تاع اي فوا لا نورم تاع جي. مزيان دابا خصنا باش نكالكولي هاد لانتيغرال هذا خصني نحيد ديك لا فالور ابسولو. دوك اش غندير؟ غنمشي نشوف لو سين تاع هاد البولينوم هادي تاع هاد الترينوم.
دونك اون خصني نلقى لو طابلو تسين تاع اكس كاري موان 2 اكس. قلنا اكس او كاري موان 2 اكس ايكال زيرو. غنشوفو واش كتساوي زيرو، حيت الا عرفت فين كتساوي زيرو غيسهل لي طابلو تسين. سي سولمون سي اش غندير هنا؟ غادي نفاكتوريزي باكس. دونك سي سولمون سي اكس ايكال زيرو و اكس موان 2 ايكال زيرو، بمعنى اخر غنلقى اكس ايكال 2. الوغ غندوز للطابلو تسين نيشان. غندير الطابلو تسين على ار كامله، ومن بعد غنشوف غير لانترفال 1 3. دوك عندي لا راسين لي غاسين هما 0 و 2، ها هما دي غاسين. دوك اش كنديرو هنايا؟ كنديرو لو سين تاع موا ا. دابا عندي ا شنو هي ا؟ ا راه هي واحد. دونك لو سين تاع موا ا هو هنا موا وهنا بلوس بلوس. غنزيد هنا واحد لاكاز تاع اش؟ تاع لا فالور ابسولي. غندير لا فالور ابسولي شحال كتساوي؟ دونك لا فالور ابسولي تاع اكس او كاري موان 2 اكس ايت ايكال. دونك انا غتكون كتانولا. يلا كي داير هنا هاد اكس كاري موان 2 اكس بوزيتيف على هاد لانترفال هذا مولا فين زيرو راه بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولي تاع هادشي غتكون هي نيت اكس كاري موان 2 اكس. ولكن في لانترفال 0 2 هاد اكس كاري راه نيجاتيف، بمعنى اخر لا فالور ابسولي غتعطينا شنو؟ غنمشي لهادشي وغنضربوه في الموا، غتعطينا هي 2 اكس موا اكس كاري، وهنا راه بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولي تاع اكس كاري موان 2 اكس غتبقى هي نيت اكس كاري موان 2 اكس. دونك غندير هنايا دابا غنمشي نشوف دوك لي راسي اللي عندي هنا في لانتيغرال دو 1 ا 3. دونك 1 راه كاينه هنا و 3 راه كاينه هنا. دونك في هاد اكس كاري موان 2 اكس راه كتغير لو سين في هاد لانترفال هذا من 1 ل 2 راها نيجاتيف، ومن 2 ل 3 راها بوزيتيف. دونك اش غندير هنايا باش نلقى باش نحيد هاد لا فالور ابسولي؟ خصني نطبق لا غولاسيون دو شارل. دونك غادي نفرق هاد لانتيغرال دو ا 3 غادي نفرقو. غندير من 1 حتى ل 2 ومن 2 بلس لانتيغرال من 2 حتى ل 3. غادي نابليكي هاد الغولاسيون هادي. دابا عندي سي هي 2. دونك الوغ هذا كلير ا شنو غيكون كيساوي؟ هاد لانتيغرال هذا غادي نفرق. غندير هي لانتيغرال من 1 حتى ل 2 تاع اكس كاري موان 2 اكس دي 2 اكس بلس لانتيغرال من 2 حتى ل 3. شنو درت؟ غير ابليكيت لا غولاسيون دو شارل بالنسبه لي زانتيغرال، راه عندكم في لا بروبريتي. شنو خصني هنايا؟ نورمالمون هنا خصني الوحده ما غنخليها، غنساها حتى الاخر من 1 حتى ل 2. يلا شوفوا معايا دابا في هاد لانترفال ملي يكون اكس كيفاريي من 1 حتى ل 2 غنشوفوا هاد لا فالور ابسولي شحال كتساوي. هاد لا فالور ابسولي راه فايت درتها من 1 حتى ل 2 راه كتساوي هي 2 اكس موا اكس كاري. دونك غندير لانتيغرال تاع 2 اكس موا اكس كاري. ما درت والو غير ديك لا فالور ابسولي عوضتها بداك الشيء اللي كتساوي لا فالور ابسولي في لانترفال 1 2 راه كتساوي هادشي. وفي لانترفال ملي يكون اكس كيفاريي من 2 حتى ل 3 من 2 حتى ل 3 لا فالور ابسولي راه هي النسبه. علاش؟ لان في هذه الحاله كتكون بوزيتيف. نورمالمون هنا راه خصني نكتب الوحده مزيان. دابا شنو خصني؟ هذه راه بولينوم راه كنعرفوا ليها البريميتيف تاعها ولا يون بريميتيف تاعها. البريميتيف تاع 2 اكس راه هي اكس كار، والبريميتيف تاع اكس كار راه هي اكس على بيسونس 3 على 3. وما تنساوش ديك المهم منين؟ من 1 حتى ل 2 بلس هنا البريميتيف تاع اكس كار راه هي اكس على بيسونس 3 على 3 موان اكس كار من 2 حتى ل 3. اش بقى ليا؟ بقى ليا غير الكالكول. دونك غندير ليماج تاع 2 بار هاد لا فونكسيون مول ليماج دو 1. ليماج تاع 2 غتعطينا هي 2 او كاري موان 2 على بيسونس 3 sur 3 1 موان ليماج دو 1 غتعطينا هي 1 او كاري اللي هي 1 موان 1 على 3 بلس ليماج تاع 3 بار هاد لا فونكسيون غتعطينا هي 3 على بيسونس 3 على 3
موان 3 او كار. موان شنو؟ موان ليماج دو 2. ليماج تاع 2 غتعطينا هي 2 على بيسونس 3 على 3 موان 2 لو تو او كار. اشنو غدير؟ غادي تهز الكالكولي وغتحسب هادشي. دونك هاديك لير اللي سميناها قبيله ا يتيكالا شنو؟ غتحسب هادشي، غتهز الكالكولي غتحسب هادشي غتجيبو لهنا. اشنو بقات لنا؟ بقات لنا دابا هاد الوحده هادي. دابا نرجعوا ليكزيرسيس ولا ليكزومبل تاعنا مزيان. دونك نعاود، غتهز آلة حاسبة وغتحسب هادشي وغتحطو هنا. بقات لنا دابا الوحده قلنا شنو هي لو موديل تاع ولا لا نورم تاع اي فوا لا نورم تاع جي. شنو هو لا نورم تاع اي؟ هو 1 سنتيم فوا لا نورم تاع جي. لا نورم تاع جي ما معطيش في ليكزومبل، ولكن راه قالوا لنا اورتو نورمي. بمعنى اخر لا نورم تاع اي راه هو نيت لا نورم تاع جي متساويين فوا 1 سنتيمتر. بمعنى اخر غيعطينا بار سويت غتحسب هادشي اللي خرج لك هنا غتحطو 1 فوا راه هي دوك غتعطيك هنا سنتيم او كار. اشنو بقى لك هنايا؟ غير تهز الكالكولي وحاول تحسب هادشي وتحطو هنا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، وغندوز معكم لابليكاسيون. L'application قالوا لنا soit f la fonction numérique définie sur R par donc on a là soit x1 réel, on a f de x la fonction f définie بحال هكا هي 9 moins x au carré. Et soit si le f la courbe représente ردوا البال عندنا تما الروبير اورتونورمي ولكن ما عطاوناش لا نورم تاع اي ولا نورم تاع جي. دونك قالوا لنا في لا كيسيون كالكولي لير دو دومين. دونك اون ا l'air de la du domaine plan délimité par la courbe de la fonction f, l'axe des abscisses et les droites x égale à moins 4 et x égale à 4 et غادي نوطيه grand انيس. يلا شحال كيساوي لانتيغرال من الصغيره فيهم اللي هي موان 4 تالين تاع 4 تاع شنو؟ ما تنساوش لا فالور ابسولو. لا فالور ابسولو تاع اف دو اكس دي دو اكس. اشنا هي لونيتي ديال هنا في هاد الحاله؟ بنفس الطريقه فوا لا نورم تاع اي نسيبوزي بان سميت الروبير راه عطاوني تما هو او اي جي. دونك لا نورم تاع اي فوا لا نورم تاع جي. في هاد الحاله ما عطاوناش لا نورم، دوك نخليوها بحال هكا. هذه هي الوحده، ما غنبقاش نعاودها تا نكالكولي عاد نرجع صافي. دونك هذيك هي الوحده اللي عندي تما كي تيغال لانتيغرال من موان 4 حتى ل 4. غادي نمشي نرومبلاسي في دو اكس بداك الشيء كتساوي لي هي 9 موان اكس او كاري دي دو اكس. دونك بنفس الطريقه باش ندير الكالكول تاع هاد لانتيغرال خصني نحيد ديك لا فالور ابسولو. دوك شنو خصني ندير؟ خصني ندير طابلو تسين تاع 9 موان اكس كاري. اون 9 موان اكس او كاري ايكال 0. باش ندير طابلو تسين خصني لا راسين. علاش؟ لان هادي ترينوم ولا بولينوم دوغري 2 سي اي سولمون سي. الا رديتو البال هادي راها ايدونتيتي روماركابل هي 3 موان اكس لو تو فاكتور تاع 3 بلس اكس ايكال 0. دوك شنو هما لي راسين؟ غتعطيني هادشي ايكال 0 غنعطيو اكس ايكال 3 و هادشي ايكال 0 غنلقاو بان اكس ايكال موان 3. دونك غندوز الطابلو تسين نيشان.
وغندير هنا لا فالور ابسولو شحال كتساوي تيكال. مزيان، شنو هما لي راسين؟ ندير انا لو سين على ار كامله. علاش انا مديفين على ار كامله وفي الاخر نشوف غير هاد لانترفال موان 4 4 منين. دونك عندي لي راسين هما موان 3 3 هما سون دي راسين. ندوز دابا لو سين. هنا شنو كنديرو لو سين تاع موا ا ولا موا لو سين دو ا. دابا عندي ا شنو هو الكوفيسيون تاع اكس كاري؟ هو موان زا غنضربوها في الموا غتعطينا بلس 1 اللي هي بلس، وانا غنديرو موا. مزيان، يلا شوف معايا دابا كي دايره هاد 9 موا اكس كاري على هاد لانترفال هذا ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع 9 موا اكس كاري يتيكال هادشي كامل غنضربو في الموا. ملي غنضربو في الموا غتعطينا هي اكس كاري موا 9. في هاد الحاله راه بوزيتيف غتبقى النيت هي 9 موا اكس كاري، وهنا غنرجعو لبحال هاد لانترفال غتعطينا هي اكس كاري موا 9. نتوما ماشي بالضروره دير هاد لاكاز، انا كندير هاد لاكاز غير باش يبان ليا باش ملي ندوز لا فالور ابسولو نحطها نيشان. مزيان، دونك نخلي هادشي بحال هكا. ندوز دابا نرجع هنا. دونك داك لا داك لي شنو كيساوي؟ دابا هاد فين هي بعدا موان 4 موان 4 راه كاينه هنا، وفين كاينه 4 كاينه هنا. دوك ردوا معايا البال هنايا في هاد لانترفال موان 4 هاديك لا فونكسيون اف راه كتشونجي لو سين جوج مرات. من موان 4 ل 4 راه كانت نيجاتيف، من موان 3 حتى ل 3 غترجع بوزيتيف، ومن من 3 ل 4 غترجع عاوتاني نيجاتيف. دونك غادي نفرق ديك غنطبق الغولاسيون شال جوج مرات، غنطبقها من هنا حتى لهنا ومن هنا حتى لهنا. دونك غنفرق هذاك الانتيغرال من موان 4 حتى غنفرق. غندير من موان 4 حتى موان 3 تاع لا فالور ابسولو تاع 9 موان اكس او كاري دو اكس بلس لانتيغرال من موان 3 حتى 3 تاع 9 موان اكس او كاري دو اكس بلس لانتيغرال من 3 ل 4. يلا دابا لا فالور ابسولو تاع 9 موا اكس كاري ملي يكون اكس كيفاريي من موا 4 حتى لموا 3. ملي موا 4 شحال كتساوي لا فالور ابسولو؟ هي اكس كاري موا 9. علاش؟ لان 9 موا اكس كاري راها نيجاتيف بلس لانتيغرال من موا 3 حتى 3. ردوا معايا البال ملي يكون اكس كيفاريي من موا 3 ل 3 كي دايره هاد 9 موا اكس كاري راه بوزيتيف. بمعنى اخر لا فالور ابسولو تاع 9 موا اكس كاري غتكون هي 9 موا اكس كاري نيت بلس لانتيغرال دو 3 ا 4. الا رديتو معايا البال ملي يكون اكس كيفاريي من 3 ل 4 كي دايره هاد 9 موا اكس كاري راها نيجاتيف. بمعنى اخر لا فالور ابسولو تاع 9 موا غنضربو في الموا غتعطينا موا 9 بلس اكس كاري اللي هي اكس كاري موا 9. اش بقى لي دابا؟ ندوز للكالكول تاع لانتيغرال. هاد لا فونكسيون راه بولينوميال دونك ساهله باش نلقاو اون بريميتيف تاعها. دونك عطاتينا اون بريميتيف تاع اكس كاري راه هي اكس على بيسونس 3 سور 3، وبالنسبه للنف هاد الموا هي بالنسبه للنف راه هي 9 اكس من موان 4 حتى 3 بلس بالنسبه للنف راه هي 9 دو اكس موا اكس على بيسونس 3 على 3 و اكس كيفاري من موان 3 حتى 3 بلس هادي راه غنعاودها هي اكس على بيسونس 3 على 3 موان 9 اكس، غير هنا اكس كيفاري من 3 حتى 4. الا رديتو البال راه نسيت لونيتي هنايا تاع الاخر تاع الاخر عاد نعاود نذكرها درتها في الاول. هاي دوك اش بقى لي؟ بقى غير الكالكول. شنو غندير هنا؟ غندير هي ليماج تاع 3 موا ليماج تاع موان 4. دوك اش غندير هي 3 على بيسونس 3 على 3 موان 9 فوا 3. الله درت ليماج تاع 3 موان تاع القاعده. غندير دابا ليماج تاع موان 4 غتعطينا هي موان 4 على بيسونس 3 على 3 موان 9 في موان 4. فيما لقيت اكس كنعوضو بموان 4. غنعاود هادشي عاوتاني
بلوس غندير ليماج تاع 3 بار هاد لا فونكسيون هادي هي 9 فوا 3 موان 3 على بيسونس 3 على 3 موان ليماج تاع موان 3 دوك عطينا هي 9 في موان 3 موان 3 لا بيسونس 3 على 3 بلوس ليماج تاع 4 بار هاد لا فونكسيون موان ليماج تاع 3 عطينا هي 4 على بيسونس 3 على 3 موان 9 فوا 4 موان ليماج تاع 3. دونك غندير لهذا كليغ شحال كيساوي غتهز الكالكولا وغتحسب هادشي كامل وغادي تحطو هنا هادشي كامل اللي حسبتي غادي تحطو هنا. اشنا هي لونيتي ديال في هاد الحاله هي لو مودول اولا دير لا نورم تاع الفيكتور اي فوا لا نورم تاع الفيكتور جي وغنحبس هنا علاش لان تما في ليكزرسيس ما عطاونيش لا نورم بحال في ليكزومبل عطاونا لا نورم تاع اي هو 1 سنتيم هنا ما عطاونيش غنحبس هنا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.